والحوض ما نقد لك كل شيء حالك إلا وجهك لن تطاع إلا بعلمك ولن توصى إلا بعلمك تقام فتشكر وتوصى فترفض أدنى سكين وعقل حفيظ قلت بين النفوس قلت بين النفوس فاخذت بالنواصي كتبت الاثار ونسرت والقلوب لك مفزيه والسر عندك علانيه والحلال ما احللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والامر ما قضيت والامر ما قضيته الخلق خلقه والعبد عبده وعنه الله الرؤوف الرحيم اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره لك الحمد إنك على كل شيء قدير اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله بيدك الخير كله فإليك يرجع الأمر كله على أن لك الحمد إنك على كل شيء قدير اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو الله لا اله الا هو له الحمد في الاولى والاخره وله الحكم واليه ترجعون الف لا الله لا اله الا هو الحي القيوم وعلت الوجوه للحي القيوم والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم اللهم لأ إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة جزا الله عنا محمدا بما هو آل آه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من, من الخاسرين اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والدماء منهم والاموات ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا ربنا, ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمدنا ما لا لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للذين ظلموا فتنة للظالمين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا مَا إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم أرقناهم بما شئت اللهم أرقناهم بما شئت اللهم اغفر بما شئت ربنا لا تزغ قلوبنا بعد ان هديتنا وهب من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا وآتنا ما وعدتنا على ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم إنا نسألك الهدى والتقى ولا تخاف اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من في الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من في الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ألهمنا مراكز أمورنا وأعنا من شرور نفوسنا ومن سيئات أعمالنا يا أرحم الراحمين اللهم أصلح لنا اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعرى وذنب وخطيئة يا ارحم الراحمين اللهم يا ارحم الراحمين اللهم إننا دعاء فقد في رضاك دوحنا وهم الى الخير بنواصينا وهم الخير بنواصينا واجعل الاسلام منتهى رضاينا اللهم اشع شذورنا للاسلام آمين. اللهم اشع للاسلام آمين. اللهم حبّ الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكبرى والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا اولادا مهديين غير ظالمين ولا مضلين يا معلم القلوب كرف قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم ان نواصينا وجوارحنا بيدك. لن تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا فكن أنت ولينا فكن أنت ولينا وحدنا إلى سواء السبيل وحدنا إلى سباة السبيل اللهم اهدنا الصراط المستقيم <applause> صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم لا تعلم إلا ما جعلته سعنا وأنت تجعل الحجر سعنا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل ذنب حاجة هي لك إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم اذكر في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم اقسم الله لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تحمل به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بابصارنا واسماعنا وقوتنا ما احييتنا واجعله الوارث منا اللهم اجعل سعرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمك ولا يرحمنا ولا تسلط علينا ولا تسلط علينا من من لا يحبك ولا يرحمنا يا ارحم الراحمين انت ارحم الراحمين انت ارحم الراحمين انت ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا حنان يا منان يا حنان يا منان الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله

जो गुनाह माफ कर दे अल्लाह अल्लाह और इबादत करने के আল্লাহ আমাদের মাফ করে দিন আল্লাহ আমাদের মাফ করে দিন আল্লাহ আমাদের গুনাহ থেকে সাব করে দিয়া আল্লাহ আমাদের পাপ সব ভুলুন আল্লাহ আমাদের শোনাবে কথা শুনছি আল্লাহ আমি তার সাথে না কথা বলবো না আল্লাহ আমি না কথা বলবো না

اے ماں خام ہم جگہ ہمارے دل کے پاس کر دیں آمین اے اللہ ہمارے دل کے اے اللہ ہمارے دل کے اے اللہ اس کو جہاد سے بدھش মুক্ত کرے آمین اے اللہ ہمارے دل کو شاہی کے لیے دے دے سب نمور ہو جائیں آمین اے اللہ سب بے بنائے ہیں બરાતે નમાઝિલ કે એલા ઈમાન સંગ મોજ મુસીબ કરે એલા ઈમાન સંગ મોજ મુસીબ કરે એલા મેની મોત મુસીબ કરી એલા મેની મોત મુસીબ કરી એલા તમારી મોત મુસીબ કરે એલા એલા ઈમાન સંગ મોજ મુસીબ કરે એલા મોત પરવત મોજ વૃદ્ધ જીવન

ان اخری نما جوابات نہیں ہے وہ گھر سمجھا کھاوا دے گا جدا سو پہلے کمائی ہو گیا سمست کاروں میں سنت مطابق کرے گا اللہ کی خدمت سب جڑے کو تصدیق کرے گا اللہ جناب صاحب حضرت صاحب ایکرا وہ سبعانہ سُنن ترا سُنن اللہ نے جڑے کو سُنن ترا ختم بنایا ہے آمین اللهم <سؤال> أبناء المجتمع <سؤال> المصريين <سؤال> يقولون أننا نحن نحتاج إلى التوحيد والتوحيد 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 اے اللہ کا سنت شریف روپ چلا جائے اے اللہ وہ نصیب کر دیں علم شوق اور آگروہ پر دل ذکر پیدا کر دیں اے اللہ یہ علم میرے پیدا کر دیں یہ علم آسمان بھی کی نام ایسے اے اللہ کو کوئی تمہارا ذکر ہدایت ہے تو نہ ایسے اے اللہ اور وہ علم سے رکھت کر علم اندر اے اللہ وہ دین اس کو کرتے اے اللہ وہ دین اے اللہ হৃদয় করে দেন যে কেউ ধ্যান করে দেন করে দেন্লাহ সমস্ত দিন থেকে বের করা আপনার ধ্যান আমাদের ছেলের মধ্যে জমা দেন্লাহ আপনার টিকেট আমাদের ছেলে পয়দা করে দেন আমাদের মধ্যে আপনাদের পিকে পয়দা করে দেন্লাহ দুনিয়ার থেকে কমাই দিয়া আপনার পৃথিবীর বাড়াইয়ে দেন এল্লা আপনি সিকেল আমাদের বাড়াই দেন এল্লাহ খবর আমাদের নতুন করে দেন কমল্লা গান্ধীকে উদাহরণ করেন্লাহ কমল্লা গান্ধী اے اللہ <سؤال> ہم کو یہ اعادہ کی فرما دے جو عطا کرے ہم نے رات کے سائےوں میں کھیے ہیں اے اللہ تو نبی کے حوض پہ پانی نصیب کر دے اے اللہ حساب کتاب کو آسان کر دے آمین انہی کو دل میں لے آمین اور وہ کیا کر نہیں اللہ کی قطری ہو گی آمین اور اس کو ہم نے بھی لاوری آمین سب کو جمع کر دیں

Thank right. Vielen Dank.

تو دعاء کرنے کو بہت سے لکھے آسا کرتے ہیں اے اللہ تقدس معظم جائے حاجات کے پورا کر امین اے اللہ اے شان